اخلط فنجان من زيت الزيتون ومعلقتين من خل التفاح، وضعهم في هذا المكان قبل النوم لمدة 7 أيام، وهذا ما الذي سيحدث لك في الأسبوع الأول. مفاجأة مذهلة ستغير حياتك. ولكن قبل أن نبدأ سنوجه هذه الأسئلة للمتابعين الأعزاء: هل تعاني من مشاكل في القلب وارتفاع الكوليسترول؟ أو تعرض لمشاكل في المعدة والقولون وانتفاخ البطن؟ وإذا كنت تعاني من الأمراض القلبية أو الذبحة الصدرية، وماذا عن التهابات الكبد؟ وهل أنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري وبالتحديد النوع الثاني، والتهابات في المفاصل وهشاشة العظام؟ وإذا كنت تبحث عن طريقة للتنحيف وخسارة الوزن الزائد، وتريد معرفة ما هي أفضل الوصفات الفعالة للتخلص من الكرش، فشاهد هذا الفيديو للنهاية للتعرف على جميع إجابات هذه الأسئلة. وفضلا وليس أمرا صلي على النبي لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت زيت الزيتون أو خل التفاح ولو لمرة واحدة، اضغط لايك لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يعتبر مزيج خل التفاح وزيت الزيتون من أهم الخلطات الأكثر شعبية المستخدمة في العلاج الطبيعي منذ العصور القديمة وحتى يومنا هذا. فزيت الزيتون هو زيت ناتج من عصر أو ضغط ثمار الزيتون، وهي شجرة تنمو في حوض البحر الأبيض المتوسط. يستعمل زيت الزيتون في الطبخ والصيدلة والطب. زيت الزيتون مستعمل بكثرة لكونه غذاء صحي غني بالدهون المفيدة والفيتامينات، وتعتبر 85% من الدهون الموجودة فيه صديقة للقلب، كما تساعد في التقليل من نسبة الكوليسترول في الدم. أما عن خل التفاح، عرف الإنسان خل التفاح منذ آلاف السنين، وقد استخدم في بادئ الأمر في حفظ الأطعمة والمواد الغذائية حتى لا تتغير رائحتها أو طعمها، كما تم استخدامه كمطهر لما يتميز به من خاصية قوية في هذا المجال. وبذلك أخذ خل التفاح أهميته منذ عهد بعيد، حتى ظهرت خصائصه الاستنباطية في العصر الحديث التي زادت من أهميته. ينتج خل التفاح عن تخمير للتفاح، حيث يتفاعل نوع من الفطريات مع سكر التفاح ومع الأطعمة الكربوهيدراتية بشكل عام، ويتحول السكر بموجب هذا التفاعل إلى كحول وثم يتخمر إلى خل. روى مسلم في صحيحه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سأل أهله الإدام: ما عندنا إلا الخل، فدعا به وجعل يأكل ويقول: نعم الإدام الخل. فوائد خل التفاح وزيت الزيتون: خفض الكوليسترول والوقاية من أمراض القلب، علاج الأمراض المزمنة مثل السرطان وغيرها، الحفاظ على الصحة العامة واللياقة البدنية، تزويد الجسم بالمعادن الأساسية التي يحتاجها مثل الفوسفور والبوتاسيوم والمغنيسيوم والكالسيوم وغيرها، علاج الصداع مثل الصداع النصفي، علاج مشاكل القدمين وخاصة بالنسبة للرياضيين عن طريق القضاء على الفطريات والبكتيريا، تخلص من القشرة، تقوية جهاز المناعة، التغلب على الأرق والنوم الصحي، تخلص من آلام المفاصل وآلام العضلات، الوقاية من مرض الزهايمر، علاج مشاكل الجلد وحروق الشمس. طريقة تحضير وصفة خل التفاح مع زيت الزيتون: المكونات: ملعقة صغيرة من خل التفاح، ملعقتين من زيت الزيتون، ملعقة من عسل النحل. كيفية التحضير: تخلط جميع المكونات معا وتتناول منه ملعقة يوميا قبل النوم بساعتين. وصفة زيت الزيتون وخل التفاح لتنظيف الشرايين من الكوليسترول. المكونات: فنجان من زيت الزيتون، 3/4 كوب من الماء البارد، ملعقة صغيرة من خل التفاح. كيفية التحضير: بشرب ملعقتين من زيت الزيتون، وضع خل التفاح في كوب ماء، واترك خل التفاح يذوب مع الماء ويشربه مباشرة بعد زيت الزيتون. تناول هذه الوصفة مرتين في اليوم. على سبيل المثال، يمكن تناولها لأول مرة قبل تناول الغداء، والثانية قبل النوم بساعتين. وصفة زيت الزيتون وخل التفاح للتنحيف: اخلطي 6 ملاعق كبيرة من زيت الزيتون و6 ملاعق من خل التفاح. ضع الخليط في زجاجة وامزج الخليط في الزجاجة قبل الاستخدام يوميا، ويفضل استخدامها قبل النوم. شحم الأماكن المرغوبة مثل البطن والأرداف وغيرها. لف الجسم بالنايلون. الاستحمام في الصباح لإزالة رائحة الخل والزيت. استخدم الوصفة لمدة أسبوع. وصفة زيت الزيتون وخل التفاح للتخلص من الكرش. المكونات: ملعقة كبيرة من خل التفاح، ملعقة كبيرة من زيت الزيتون. كيفية التحضير:
التحضير: مزيج المكونات معا، أكل الخليط مع الخبز كل صباح أو مزجه مع نصف كوب من الماء وشرب على معدة فارغة. الفوائد العلاجية لزيت الزيتون: أولاً، علاج الإمساك: يساعد زيت الزيتون على التخلص من الحالات الشديدة للإمساك عن طريق شرب كوب منه يومياً حتى يتم التخلص من الإمساك. ويمكن للمرأة الحامل استخدام زيت الزيتون لعلاج الإمساك كبديل آمن لأدوية الإمساك التي قد تضر بالجنين. ثانياً، علاج ارتفاع الكوليسترول في الدم: يحتوي زيت الزيتون على العديد من الأحماض الدهنية التي تعمل على خفض مستويات الكوليسترول في الدم والاحتفاظ بها داخل الجسم الطبيعي، كما يمكن استبدالها بالزيوت المهدرجة والغنية بالدهون المشبعة بزيت الزيتون الصحي مقارنة بها. ثالثاً، علاج ارتفاع ضغط الدم: يمكن إضافة زيت الزيتون إلى وجبات الطعام اليومية بكميات كبيرة دون خوف من تأثيره السلبي على ضغط الدم، حيث أكدت الدراسات على ضرورة استهلاك زيت الزيتون للأشخاص الذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم بسبب دوره الفعال في خفض ضغط الدم. كما استهلاك زيت الزيتون بانتظام تناول جرعة أو أكثر من أدوية ضغط الدم. رابعاً، علاج مرض السكري: يؤكد الباحثون على ضرورة استهلاك زيت الزيتون وغيره من الزيوت غير المشبعة على أساس يومي بسبب الفائدة الكبيرة التي يوفرها لهم في منع حدوث تصلب الشرايين المرتبط بمرض السكري. خامساً، علاج التهاب المفاصل وهشاشة العظام: كشفت بعض الدراسات الحديثة على قدرة زيت الزيتون على التخلص من آلام المفاصل الناتجة عن فرك العظام مع بعضها البعض، بالإضافة إلى علاج هشاشة العظام وزيادة صلابته عن طريق تناول جرعات بسيطة من زيت الزيتون عن طريق الفم. سادساً، بعض أنواع السرطان: تشير الدراسات إلى أن إضافة زيت الزيتون بانتظام إلى النظام الغذائي يحمي من سرطان المبيض وسرطان الثدي، بالإضافة إلى دوره الفعال في الوقاية من سرطان القولون والمستقيم. سابعاً، علاج بعض مشاكل الجلد: يستخدم زيت الزيتون كعلاج موضعي لبعض المشاكل التي تؤثر على الجلد بما في ذلك عدوى الخميرة والإكزيما والصدفية والقباء الحلقية للجلد عن طريق خلط زيت الزيتون مع العسل وتطبيق الخليط مع الجلد، مع الحرص على استخدام المراهم والأدوية الموصوفة من قبل الطبيب، لأنه يقلل من زيت الزيتون واحدة من علامات تمدد الجلد التي تحدث بسبب الحمل هي عن طريق خلطها مع فيتامين إي. هل تعلم 7 أمراض يمكنك علاجها بخل التفاح فقط؟ خل التفاح صيدلية كاملة من الأدوية والفوائد، فهو يتمتع بخصائص مضادة للبكتيريا وكذلك الفطريات ولمقاومة العدوى وعلاج جفاف البشرة والالتهابات والحكة، كما أنه مصدر ممتاز للبيتا كاروتين الذي يساهم في تجديد الخلايا. فوائد شرب خل التفاح قبل النوم: يتحكم في نسبة السكر في الدم. يساعد تناول خل التفاح قبل النوم في السيطرة على مستويات السكر في الدم، حيث يعمل خل التفاح على إبطاء عملية إفراغ المعدة، بالتالي يحمي من مشكلة تذبذب مستويات السكر. علاج رائحة الفم الكريهة: في بعض الأحيان تكون رائحة الفم الكريهة ناتجة عن الإصابة بالجرثومة الملوية البوابية، وهي نوع من أنواع البكتيريا التي تصيب المعدة. هذا النوع من البكتيريا لا يستطيع العيش في البيئة الحامضية، بالتالي الغرغرة بمحلول يحتوي على 30 مل من خل التفاح وكوب من الماء الفاتر قبل النوم من شأنه أن يساعد في التخلص من رائحة الفم الكريهة. يساعد في إنقاص الوزن: يعتبر فقدان الوزن واحد من أهم فوائد خل التفاح والتي تدفع المعظم لتناوله واستخدامه حتى قبل النوم. هل يجب شرب خل التفاح قبل النوم؟ على الرغم من فوائد شرب خل التفاح قبل النوم، إلا أنه لا ينصح بالقيام بذلك مباشرة قبل النوم، وذلك بسبب احتمالية ارتجاعه في منطقة المريء، الأمر الذي قد يشكل خطرا على صحة الشخص، إذ ينصح عادة بألا يقوم الشخص بالاستلقاء بعد تناول خل التفاح لفترة 30 دقيقة تقريبا، وهذا يعني أنه يفضل أن يتم شربه قبل نصف ساعة تقريبا من النوم. كما ينصح باتباع التالي للتقليل من آثار الخل الجانبية: دمج 15 إلى 30 مل من خل التفاح مع كوب من الماء قبل شربه، عدم الاستلقاء بعد شربه مباشرة، استخدامه على السلطة أو مع اللحوم عند الطبخ. الفوائد العامة لخل التفاح: يقلل خل التفاح بقع التقدم في السن، التخلص من حب الشباب والبثور، فخل التفاح يتمتع بخواص مضادة للجراثيم والفطريات، وهو ما يمنع ظهور حب الشباب والبثور والنمش على الوجه. موازنة درجة حموضة الجلد، حيث يمنع خل التفاح الجلد من أن يكون دهنيا أو جافا للغاية. محاربة التجاعيد، فخل التفاح المخفف يزيل الخطوط والتجاعيد من الوجه حيث يصبح أكثر نعومة. التخلص من السموم، إن استخدمت خل التفاح بشكل منتظم فسيتم التخلص من السموم من الوجه ومنع ظهور
ظهور المشاكل مستقبلا. خل التفاح والعسل مزيج قوي يساهم في علاج الالتهابات والتهيج في المنطقة المرادة، كما أن الخواص المضادة للجراثيم لمكوناته تساهم في محاربة البكتيريا. اخلط خل التفاح بالعسل والماء وحرك حتى يذوب العسل. يمكن استهلاك الخليط 3 مرات يوميا مع الوجبات حتى شفاء الحالة. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.